بأي وقت برن تلفونك تررن تررن، هينا جايين عندك، قولي لهم تعالوا أهلا وسهلا وبدي أعملكم حلو زاكي. عاملالك هذا الحلو لا بيض ولا جبنة، كتير سهل وبتسويه بنص ساعة. أي نوع بسكوت عندك بتحطي عليه زبدة وبترصيه بصحن البايركس. طبعا رصيه بالكاسة، ليه؟ لأني بدي أقطعه مكعبات عشان يكون معاي الشكل مرتب. بشاف الخلاط 3 أكواب لبن، كوبين من حليب انجوي. أنا بحب أستخدم حليب انجوي بالحلويات لأنه دسامته عالية، مع كوب سكر. بخلطهم على الخلاط وبصبهم فوق البسكوت، ولازم تكوني محمية الفرن مسبقا على 180، بتشغلي بس الشواي لمدة 10 دقايق، هيك بيكون نشف. طنجرة على الغاز، 3 أكواب مي، كوبين ظرفين من الكريم كراميل، ومعلقة صغيرة من القهوة سريعة الذوبان. بس يغلي معي على الغاز بصبه فوق طبقة الحليب وبتركه بالثلاجة تقريبا 3 ساعات، بيكون جمد وبرد. بتقطعيه مكعبات وبتقدميه. ما أقولكم قد إيه زاكي، ضيع لي كل الرجيم اللي أنا عملته، رايحة جاي مكعب ورا مكعب، نسيت حالي.